ايوه يا عم، خلينا تروح العمد وتقول محتاج فلوس وانت امك ملاجح في المستشفى ومحتاج الفلوس دي؟ لا انا مش خايف انا اروح العمد ولا حاجه، بس العمده اللي انت بتتكلم عنه ده راجل صالح واخد فلوس الناس كلها واكل حقوق الناس، عشان كده سنان وانا عيل صغير او يا ريلك بتنزل قال لي يا ولدي لو ليك حاجة عند الكلب اوعى تكون ناسي عشان ما بتعملوش للكلاب أسير.